اليوم إخوان كنتبدا الجو فيديو جديد، غادي نحاولو نرسمو هاد ليسكيس هادا بطريقة أسرع وأبسط من الطريقة جوج طرق الأولى اللي شفنا. إذا غادي نسدو كلشي أو ندخلو ديماري ميكانيكال ديزاين إسكيس وغادي نحطو نختارو البلان إكس إكغيك، نحطو لي زاكس ديالنا دوبل كليك على لي زاكس على لاكس الأول لاكس الثاني ولاكس الثالث، المسافة بيناتهم هي 144. من بعد عندنا نقطة الانطلاقة، نقطة الانطلاقة تقد تكون عندنا نصف دائرة. هنا عندنا واحد الوجه اللي هو بروفيل، هاد الوجه بروفيل نقد نخدم هكا أولا هكا. إلا اختاريت هكا خصني ضروري ندير واحد الخط متصل عاد ندور. إلا درت هكا خصني نحدد السونتر وندور عليه، داكور. إذا هداك هو موسع النظر. دونك نتوما وكيفاش بغيتو تخدمو. دونك هنا نقدر نختار هذا، نختار هاد المود هذا، نختار إلا اختاريت هاد النقطة هادي ديال الانطلاقة غادي نختار مثلا هنا الرايون راه صفر، إلا درت هنا 10 كيتحدد الرايون. دونك كيتحدد بطريقة فيكس. دونك خصني ندير النقطة الموالية، داكور. دونك لكم واسع النظر. حنا غادي نخدمو بشكل تقريبي من هنا لهنا، ياك. هذا غادي يكون قوس ولكن السيركل السونتر خصو يتحدد فيما بعد، داكور. دونك أنا كنفضل من وجهة نظري نبداو بخط مستقيم اللي هو غادي يكون تقريبا هذا هنا، داكور. غادي يكون بشكل تقريبي هنا. من بعد غادي نحط أنا الخط هنا، بعد نختار لا طونجونس بيسكو عندي بزاف د لا طونجونس. غادي نختار رايون 40. من بعد نختار واحد طونجونس أخرى. هنا غادي يكون عندي واحد الرايون اللي هو 8 غادي يكون عندي هو 24 على هاد الشكل هكا تقريبا. من بعد غادي نختار واحد طونجونس أخرى ونختار واحد الرايون اللي هو غادي يكون عندي عاوتاني 40. من بعد غادي نختار واحد الرايون اللي غادي يكون هو 162. أنا اختاريت لي أنا خصني نختار هنا طونجونس 162 على هاد الشكل هكا. من بعد غادي نحطو تقريبا بحال هاد الشكل هكا في حدود هاد المستوى هذا. من بعد غادي نختار عاوتاني طونجونس أخرى، ولكن في هاد الحالة عندي الرايون هو 60. أوكي. من بعد رايون 60 غادي يطلع حتى لهنا، بعد غادي يولي 13 حتى لهنا، يولي 13 طونجونس عاوتاني أخرى 13 حتى لهنا. من بعد غادي نختار طونجونس أخرى إكسترن ونختار واحد تولي عندي هنا 24 بحال هاد الشكل هكا. من بعد مور 24 خصني واحد طونجونس أخرى اللي غتولي هنا حد هاد النقطة هادي وتولي من بعد تولي 125 طونجونس عاوتاني أخرى تولي 125 على هاد الشكل هكا تقريبا.
من بعد تولي عندي رايون اللي هو 20 طونجونس عاوتاني أخرى، رايون 20. من بعد غادي تولي عندي يولين ضربات دائما طونجونت، وغادي تولي عندي موراها واحد الروتور ديال 24 ديال 12 طونجونس و 12. وهذا خصو يتسودا مع هاد النقطة هادي. غادي ديزاكتيفي دابا هاد البروفيل. دابا هنا المشكلة ديال هاد البروفيل هذا كيما كتلاحظوا كاين فيه بزاف ديال البارامتر، وفيما غادي نحرك شي حاجة خصني نكون جد حذر باش نبدا نفقد لي زيليمون ديالي. كما كتلاحظوا هاد غدايا هادشي كيتعنكش. اذا كما كتلاحظوا الا ما كنتيش واثق من نفسك انك غادي تقد تحكم في هاد الامور هادي، ما كاينلاش خدم بالبروفيل. دونك غادي هنا غادي نفيكسيو هاد العامل هذا. هنا غادي نرجع عاوتاني هاد النقطة هادي حتى هي غادي نفيكسيوها مع هاد السونتر هذا كوانسيدونس، وغادي نحاولو نصوفيو الطرح كما كنقولو. اذا عاوتاني عندنا هنا كما كتلاحظوا هنا راه اي خطأ يقد يكلفكم انكم غادي توضروا. داكور، دونك غادي نحاولوا نمشيو دوسمون بلا ما نغيرو بزاف ديال البارامتر في نفس الوقت. دونك وهنا غير شويه اي خطأ راه غادي يخليكم تفقدوا التركيز ديالكم. دونك انا غادي ندير هذا نديرلو مع هذا نديرلو طونجونس. شنو غادي يعطيني إلا درتلو طونجونس؟ عطاني هاد الشكل هذا اللي هو ماشي بالضرورة داكشي اللي كنقلب. غادي ندير هاد النقطة هادي غادي نسودها مع هاد النقطة هادي كوانسيدونس، وعاود نفرض عليهم الطونجونس. طونجونس على الشكل هكا، وعاد غادي نجبد انهم خصو يكونوا باراليل، ولكن راه سي با ايفيدون. دونك دورة باراليل على هاد الشكل هذا، وغادي نفرض أن بيناتهم واحد الزاوية ديال 60 درجة. داكور، وهاد المسافة ما بين هاد لاكس هذا هاد النقطة هادي غادي تكون هي في الحالة هي 60. داكور، دونك دابا سا كومونس ا بخوندر دو لا غول كيما كنقولو. غادي ندوبل كليكي المسافة ما بين هاد لاكس هذا وهاد النقطة هادي خصها تكون 50، والمسافة ما بين هاد النقطة هادي هنا وهاد لاكس هذا تكون هي 75. إذا ما دو ميموار حسب الديسان 75 تماما. حاجة أخرى عندي هنا هاد النقطة هادي كتنتمي لهاد لاكس هذا كوانسيدونس، وهاد النقطة هادي عاوتاني حتى هي كتنتمي لهاد لاكس هذا. غنشوفو دوسمون كوانسيدونس. حاجة أخرى دائما هادشي راه كيتغير، خصنا نردو البال معاه مزيان. الحاجة الأخرى اللي عندنا هي أنه الأمور اللي هي ثابتة. هاد السونتر ديال 125 راه كينتمي لهاد لاكس هذا، هذا 125. هاد السونتر هذا كينتمي لهاد لاكس كوانسيدونس بحال هاد الشكل هذا. إذا شنو تبقى؟ المتبقي هو أنه المركز ديال هاد 60 هذا، المركز ديال هاد 60 كينتمي لهاد لاكس هذا وبعيد ب 12. يعني هاد المركز ديال هاد 60 هذا هنا
كونترول هنا كوانسيدونس وبعيد بواحد المسافة ديال 12. دونك غادي نختار المسافة ما بين هاد لاكس هذا وهاد النقطة هادي، عفوا ما بين هاد لاكس هذا وهاد النقطة هادي مسافة 12. دونك هنا علاش عندي هاد الشكل هذا بالضبط اللي هو ان بتي بو بيزار، علاش عندي هاد لا فورم مالغري كو هاد لابارتي هادي راها واضحة، ولكن هنا المشكل هنا هو في هاد النقطة هادي هنا اللي هي خصها تكون كوانسيدون هنا، تكون هاد النقطة هادي كوانسيدونت مع هاد لاكس هذا، كوانسيدونس. وهنا في هاد الحالة هادي هاد الرايون هذا خاصو يتغير، داكور. دونك هاد لا كوانسيدونس هادي هنا هذا تا هو يتكوانسيد مع هاد النقطة هادي. شنو خور عندنا تماما هنا كذلك هاد النقطة هادي هنا تكون كتسمي لهاد لاكس هذا كوانسيدونس. غادي هنا غادي نحاول نفرضو بعض التغييرات بشوية. المهم حنا غادي نحاولو نرجعو بشوية بشوية دائما في لو مود إطار لو مود إكسبير. هنا نقدو نشوفو هاد المسافة هادي تاهي نحيدوها ومن بعد نقررو فيها اش غادي نديرو فيها. دونك هي المسافة 40. دونك هنا عندنا هذا قلنا 162، لكن هنا 162، ولكن هاد لاكس هذا مخصوش يكون هذا بالضبط. هاد النقطة هادي خصها تكون ماشي، خصها تكون ليبر. دونك هاد لاك هذا ويخلق لنا مشاكل. هاد النقطة هادي خصها تكون ليبر، ما تكونش كتنتمي، يعني هاد الأو هذا خصنا نحيدوه باش هاد النقطة هادي تكون ليبر. هاد لاكس هذا خصو يكون هنا بالضبط. هنا هادي ديال 162 خصها تكون هنا بالضبط، لأن مكتنتميش لهاد لاكس هذا. هذا الخطأ كنا ارتكبناه. غادي نرجعو شوية اللور. إذا هنا هادي غادي نحيدوها. دونك هو لوجيسيال دو لوي ميم دار هاد القرار هذا. نرجعو شوية اللور. إذا دونك غادي نحاولو نقادو الأمور شي شوية. غادي نجرو هادشي في الاتجاه هذا. إذا دونك حنا قلنا بأنه هاد المسافة ما بين هاد النقطة هادي هاد لاكس هذا خصها تكون هي 12 بالضبط. وهنا الإشكال هو أنه هاد البوزيسيون ديال هاد النقطة هادي، يعني في هاد الحالة هاد النقطة هادي تنتمي لهاد لاكس هذا كوانسيدونس. هذا هو مشكل أعوص. دونك هذا نجر هذا هنا شوية نميل للأسفل، وهذا نجرو في هاد الاتجاه هذا، وهذا نهبطو شي شوية هكا.
هو المشكل هو هاد الوضعية ديال هاد لا طونجونس هادي، منين كتبدا ومنين كتسالي، دونك هنا المشكل كاين هنا، بحد ذاتو هاد الوضعية هادي ماشي جيدة، هادي تكون تقريبا بهاد الشكل هذا، بشكل تقريبي، وهنا عندنا مسافة ديال 12. اوكي، وهنا نقدو نتحكمو في هاد الوضعية ديال هاد النقطة هادي، دونك هنا اللي غادي يفورسينا للردود هادي هو هاد الرايون هذا 40. هذا ما يسمى بلو مود، حنا كنكوريجيو ليسكيس، مي إلا مشينا بدقة دقة راه غادي تقدو تلقاو هاد ليسكيس بلو رابيد. نتمنى يكون هاد الفيديو هذا كان مفيد بالنسبة لكم، وشكرا.